دونك السلام عليكم، معكم رشيد من قناة إيكوزا. اليوم إن شاء الله غادي نكملو على الدرس تاع ستاتيستيك. دونك ديجا درنا لا مود، دونك دابا غادي نكملو على كاركتيرستيك دو طوندونس سونطرال دو بوزيسيون. دابا غادي نشوفو لا ميديان. Donc la médiane par définition, c'est la valeur de la variable xi qui partage la population en deux parties d'effectifs égaux. Donc الهدف من la médiane هو أننا كندرسو ولا كنحسبو la valeur de la variable xi اللي كتبارطاجي لينا أولا اللي كتقسم لا بوبولاسيون لجوج تاع الأجزاء ديفيكتيف اللي كيكونوا متساويين. سي كلير. دونك هنايا كنشوفو القيمة الوسطية أولا القيمة اللي كتقسم لينا لا بوبولاسيون ديالنا لجوج تاع لي بارتي اللي كيكونوا إيكال في ليفيكتيف. سي كلير. دونك كاينين جوج تاع لي كا، كاين كا دون فاريابل ديسكري وكاين كا دون فاريابل كلاسي، يعني دي زانترفال. دونك في كا دون فاريابل ديسكري ما كتحتاجش بزاف في التمارين. دونك كاينين دي ريغل اللي خصكم تعقلوا عليهم. دونك كيكون ان بير و ان امبير. دونك اش كنقصدو ب ان بير و ان امبير؟ سيبوزون عندنا في لا بوبولاسيون في ليفيكتيف توتال يعني ان عندنا 10، دونك هاد 10 عدد زوجي، يعني كنقصدو بها ان بير. سيبوزون كان عندنا 9 هو عدد احادي كيتسمى ان امبير. دونك العدد الزوجي هو باغ لا فورميل ماتيماتيك هو جوج فوا كا اولا جوج فوا واحد العدد. دونك 10 هو جوج فوا 5. سي كلير. دونك إلا عندنا نومبر ديفيكتيف توتال بير، دونك لا ميديان كنحسبوه بهاد لا فورميل هادي، كنديرو اكس بي بلس اكس بي بلس 1 ديفيزي بار 2، وديك بي كنعوضو بها داك العدد اللي كنضربو في جوج. سي كلير. دونك في ليكزومبل غادي نشوفو كيفاش. الا كان عندنا العدد اللي كان يعني توتال تاع ليفيكتيف عدد احادي ان امبير، دونك العدد الاحادي كيفاش كيكون؟ كنديرو جوج فوا كا اولا جوج فوا بي بلس 1. سي كلير. باغ اكزومبل عندنا 9، دونك جوج مضروبه في 4 هي 8، غادي نزيدو لها 1 هي 9. ابخي في لا ميديان ديالها كنديرو ام او اولا لا ميديان كنديرو اكس بي بلس 1 افيك ديك بي كنعوضوها بديك بي اللي خرجت لينا في باش غادي نحسبو ان. سي كلير. غادي في ليكزومبل غادي نفهمو. دونك هنا خصكم تعقلوا على ان بير و ان امبير باش واصلا ما كتحطش بزاف في لي زيكزام، ولكن المهم هو انكم تعرفوا تفرقوا بيناتهم. دونك غادي نشوفوا دابا ليكزومبل. دونك سوا لا سيري ستاتيستيك سويفونت، يعني عندنا هاد لا سيري ستاتيستيك عندنا 3 1 0 0 0 1 1 1 2. هادو سون دي فاريابل. باغ اكزومبل كنا كندرسو ان فاريابل ديسكريت باغ اكزومبل النومبر دو تليفون باغ إليف. دونك خصنا دابا هاد لي فاريابل هادو خصنا نكلاسيوهم باغ ان اوردر كروسون. دونك عندنا شحال من فاريابل؟ عندنا 10 تاع لي فاريابل. دونك 0 0 0 1 1 1 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك عندنا 10 تاع لي فاريابل. دونك كل فاريابل انا درت ليه مثلا 0 راه اكس 1 هداك، 0 الثاني هو اكس 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك النومبر تاع ليفيكتيف اولا ان هو 10. دونك الا حسبتو معنا، دونك عندنا 10 تاع لي فاريابل، دونك 10. دونك 10 شحال كتساوي؟ كتساوي جوج فوا 5. قلنا الا كان ان بير كنديرو جوج فوا بي. دونك هنا عندنا 10، دونك كنديرو جوج فوا 5. دونك هاد 5 هادي هي اللي دونك هي اللي دونك هي ديك بي. سي كلير. دونك 10 كتساوي جوج فوا 5، وقلنا الا كان ان بير كنديرو ان كتساوي جوج فوا بي، دونك بي هي 5. دونك قلنا العلاقه تاع الميديان كنديرو ام او كتساوي اكس بي بلس 1 ديفيزي بار 2. بي هي 5، دونك غنديرو اكس 5 بلس اكس 5 بلس 1 ديفيزي بار 2. دونك اكس 5 غادي نشوفو لا فالور ديال اكس 5 في لي كوردون اللي عندنا. دونك اكس 5 تحتو غادي تلقاو واحد، دونك غادي نعوضوها بواحد. دونك اكس 5 بلس 1 شحال تعطينا 6. دونك اكس 6 نشوفو اكس 6 شحال فيه. دونك كاين واحد، دونك واحد زائد واحد غتعطينا جوج، غنقسمو على جوج غتعطينا واحد. سي كلير. ندوزو سوا لا سيري ستاتيستيك سويفونت.
دونك نفس الحاجة عندنا دي فالور خصنا نكلاسيوهم سولون ان اوردر كروسون. دونك هنايا عندنا 9 فاريابل، وليفيكتيف هنايا هو 9. دونك ان كتساوي 9. دونك هذا ان امبير، دونك عدد احادي. دونك العدد الاحادي هو 2 فوا بي بلس 1. دونك 9 غنديرو 2 فوا 4 بلس 1 هي 9. دونك بي هنايا هي 4. دونك بي هنايا هي 4. دونك قلنا حنايا لا ميديان كنديرو اكس بي بلس 1 افيك بي هي 4. دونك غنديرو اكس 4 بلس 1 دونك هي اكس 5. دونك غنمشيو للمعطيات ديالنا غادي نقلبو على اكس 5 تحتو غادي تلقاو 1. دونك اكس 5 كتساوي 1. سي كلير. دونك سي كلير بالنسبه لكم. دونك ندوزو للكا دي فاريابل كلاسي. دونك سيبوزون عندنا هاد لا سيري ستاتيستيك سويفونت. دونك بور اون كيلوغرام نومبر دو ستاجير ان اي. دونك كيتعطى لينا الجدول بحال هكا. حنا خصنا نحسبو واحد الحاجه كتسمى ليفيكتيف كيميليك كرواسون، اولا في التمارين كيديروا واحد ان اي وكيديروا واحد السهم الفوق. اش كيقصدوا بافيكتيف كيميليك كرواسون؟ هو داك ليفيكتيف اللي كيتراكم اولا اللي كيتزاد على الاخر، اولا الحصيص المتراكم بالعربيه، هو لونسوم تاع لي زيفيكتيف. دونك ليفيكتيف كيميليك كرواسون تاع الفالور الاولى هي 12 نيت، حيت عندنا 12 في ان اي. ليفيكتيف كيميليك كرواسون تاع الفالور الثانيه غادي نديرو 12 بلس 15 تعطينا 27. ابخي الثالثه غادي نديرو 27 بلس 25 تعطينا 52. ابخي الرابعه غادي نديرو 52 بلس 18 تعطينا 70. ابخي الخامسه غادي نديرو 70 بلس 22 تعطينا 92. ابخي السادسه غادي نديرو 92 بلس 8 تعطينا 100. دونك 100 نيت هو نيت النومبر تاع ليفيكتيف توتال. دونك هاد ليفيكتيف كيميليك كرواسون الهدف منه هو اننا غادي هو علاش غادي نخدمو في لا ميديان. ابخي غادي نحسبو واحد الحاجه كتسمى لو. دونك لو دوني بار لا فورميل كنديرو ان ديفيزي بار 2 اولا النومبر تاع لا بوبولاسيون ديفيزي بار 2. دونك عندنا تما ان كنقسمو على جوج. دونك ان كتساوي 100. دونك 100 غادي نقسمو على جوج كتعطينا 50. ابخي هاد 50 هادي كنشوفو فين كاينه في ليفيكتيف كيميليك كرواسون، فين كاينه في هاد لي فالور تاع ليفيكتيف كيميليك كرواسون. دونك 50 كاينه بين 27 و 52. داكور. دونك باينه 50 كاينه بين 27 و 52 في الجدول. سي كلير. دونك ابخي غادي نطبقوا واحد الطريقه كتسمى ميثود دانتربولاسيون لينيير. اش كتقول هاد الطريقه هادي؟ كنديروا واحد كنكتبوا ام او وكنديروا واحد السهم وكنديروا داكشي اللي خرج لنا في لوغو. دونك غنديروا ام او غادي نديروا واحد السهم غادي نديروا 50. 50 هو داكشي اللي خرج لنا في لوغو. سي كلير. ابخي الفوق غادي نمشيو لانترفال اللي كاين فوق 50. دونك 50 قلنا كاينه بين 27 و 52. دونك 27 غادي نمشيو لانترفال ديالو هو 60 65. دونك غادي ناخدو لو بورون سوبيريور. دونك 65 هو الطرف الكبير. دونك غادي نديرو 65 وغادي نديرو واحد السهم وغادي نديرو 27. 27 هو ليفيكتيف كيميليك كرواسون ديالو. سي كلير. ابخي غادي نمشيو لانترفال اللي كاين تحت 50. دونك 50 قلنا كاينه بين 27 و 52. دونك 52 هو اللي كاين تحت 50. دونك غادي نمشيو لانترفال ديالو اولا المجال ديالو. دونك المجال ديالو هو 65 70 وغادي ناخدو لو بورون سوبيريور. دونك لو بورون سوبيريور تما هو 70. سي كلير. دونك غادي نديرو عاوتاني 70 وغادي نديرو واحد السهم وغادي نديرو 52. 52 هو ليفيكتيف كيميليك كرواسون ديال داك الانترفال 65 70. سي كلير. ابخي فاش كنديرو هادشي كنديرو واحد التكافؤ. دونك كنديرو واحد التكافؤ وكنديرو هاد المتساويه هادي. دونك كنديرو هاد المتساويه هادي. دونك سي كلير خصكم تشدو معايا هادي. دونك كنديرو ام او ناقص 65 هاديك لا فالور اللي كاينه في الفوق كنقسموها على 70 ناقص 65. هادشي خصكم تعقلوا عليه. وكنديرو تساوي كنديرو عاوتاني 50 ناقص 27 على 52 ناقص 27. سي كلير. دونك باينه كنديرو ام او ناقص 65 ديفيزي بار 70 ناقص 65 كنديرو تساوي 50 ناقص 27 على 52 ناقص 27. سي كلير. دونك ابخي علاش كنديرو ديك متساويه؟ باش تخرج لينا لا فالور ديال ام او، حيت ام او هو اللي كنقلبوا عليه هو لا ميديان. دونك ابخي غادي نبقاو نحسبوا. دونك 70 ناقص 65 عطيتنا 5.
50 ناقص 27 غتعطينا 23. 52 ناقص 27 غتعطينا 25. سي كلير. دونك ام او كتساوي دونك كنديرو التكافؤ، كنديرو ام او ناقص 65 على 5 كتساوي 23 على 25. ابخي عاوتاني غادي نديرو التكافؤ، غادي نديرو ام او ناقص 65، 5 غادي نديوها للجهة الأخرى غتولي مضروب، دونك 23 مضروبة في 5 على 25. ابخي 65 غادي نديوها للطرف الآخر غتولي زائد، دونك ام او كتساوي 65 بلس 23 فوا 5 ديفيزي ولا مقسومة على 25. سي كلير. دونك إلا حسبنا غادي تخرج لينا 69.9. دونك الكغوندور باش خدامين حنايا في هاد لا سيري ستاتيستيك هو لو بوا. دونك لو بوا الوحدة ديالو هو الكيلوغرام، دونك غادي نديرو اون كيلوغرام. ديما في ستاتيستيك خصكم ديرو الوحدات. سي كلير. ابخي خصنا نعطيو واحد انتربريتاسيون اولا واحد كومونتير على الريزولطا، حيت ستاتيستيك ديما خصك تعطي دي كومونتير. دونك في لي كومونتير غادي نديرو لا مواتي دي ستاجير. اصلا البيت ديال لا ميديان هو اننا كنشوفوا لا فالور اللي كتبارطاجي لينا لا بوبولاسيون جوج تاع لي بارتي كي سون ايغو، دونك كتكون لا مواتي اولا نصف. دونك كنديروا لا مواتي دي ستاجير اون ان بوا انفيريور او ايغال ا 69.6. سي كلير. اولا باغ اكزومبل كنا كندرسوا الصالير غادي نديروا لا مواتي دي سالاريي اون ان سالير انفيريور او ايغال ا 4000 درهم باغ اكزومبل. سي كلير. ديسي لا اون فيني لا ميديان. في الحصه الجايه غادي نشوفوا لي ديسي لي كوارتيل اي لي سونتيل.